السلام عليكم. المختبر الخامس لمادة الأورجانيك Pharmaceutical Chemistry 1 بعنوان Assay of Copper Sulfate. Objective: calculate the percentage of copper sulfate in unknown sample. The chemical principle is oxidation reduction titration, which is iodometry. The main point of this lab ذكرنا في التجارب السابقة إنه الغرض من تجارب الأساي اللي هي لحساب وزن مادة معينة in unknown sample، أو حتى نعمل investigation لهذه المادة، حتى نعمل analyzation لهذه المادة، نعرف وزنها في unknown sample. وأيضا ممكن أن نحسب البيوريتي لتلك المادة، نسبة النقاوة أو نسبة البيوريتي أو نسبة الويت باي ويت برسنتج لتلك المادة. يعني بالتالي أنه نحتاج أنه نحسب وزن هذه المادة اللي موجودة في unknown sample. ومادتنا اليوم هي الكوبر سلفيت، فالغرض من هذه التجربة أنه نحسب الوزن الإكزاكت ويت للكوبر سلفيت in unknown sample. Chemical principle هو oxidation reduction titration من نوع الايودومتري. أخذتم في المختبر السابق الايودومتري، شرحت لكم دكتورة سيماء يعني طبيعة هذا الرياكشن أو هذا النوع من الاوكسيديشن ريدكشن تايتريشن اللي هو الايودومتري، وراح نذكر كذلك نوع من يعني نشرح تفاصيل أكثر في السلايدات القادمة إن شاء الله عن الايودومتري. Copper sulfate pentahydrate properties and uses. It's a blue fine crystalline granule or powder and white when it is dehydrated. بالنسبة للكوبر سلفيت بنتهيدريت الرياجنت اللي راح نستخدمه في تجربتنا اليوم هو عبارة عن blue fine crystalline powder or granule، يعني يكون بشكل granules لونه بلو مائل إلى الإزرقاق مثل ما واضح بالصورة أمامكم، أو يكون بشكل باودر. هذا اللون الأزرق هو اللي من يكون بينه نسبة من الهيدريشن، لمن يكون موجود معاه water molecules فيكون لونه أزرق. أما لما يكون dehydrated فيكون لونه white أو pale blue. Dehydrated بمعنى أنه there is little water is present with copper sulfate. فنسبة اللون الأزرق تعتمد على نسبة الهيدريشن اللي الموجودة في الكوبر سلفيت، نسبة الواتر مولكيولز. المستخدم عندنا في المختبر هو البنتهيدريت اللي hydrated with 5 molecules of water. It's very hygroscopic بما أنه هو secondary standard substance، ويعني الوزن ماله is not accurate، ونحن نحتاج أنه نعمل titration حتى نحسب ال exact weight of copper sulfate. ليش؟ لأنه hygroscopic. ذكرنا في الكورس الأول إذا تتذكرون معنى كلمة hygroscopic أنه this substance has the ability to absorb moisture from the atmosphere. بما أنه هي لها القابلية على امتصاص الرطوبة من الجو، تتأثر بالرطوبة من الجو، بذلك وزنه يكون not accurate ويختلف باختلاف نسبة الهيوميديتي أو نسبة الرطوبة اللي بيها. لذلك نحتاج أنه نعمل titration with other standard substance حتى نحسب ال exact weight لهذه المادة. It contains not less than 98.5 and not more than 101% weight by weight of copper sulfate pentahydrate. It has a molecular weight of 249.7. Now we will talk about the uses. It's used as fungicide and as algicide and as a component of fillings and Benedict's solution. الكوبر سلفيت يستخدم كمبيد للفطريات اللي تصيب المحاصيل الزراعية أو اللي تسبب ضرر للنباتات أو الحيوانات. الفنجل الانفكشن تصيب النباتات والمحاصيل الزراعية والحيوانات، فنستخدم الكوبر سلفيت كفنجيسايد للقضاء على هذه الفطريات. كذلك يستخدم كالجيسايد لمحاربة الألجي. الألجي هي نوع من اليونيسيلولر أورجانيزم، كذلك ممكن أن تصيب المحاصيل الزراعية بالضرر. فبصورة عامة فكوبر سلفيت هو يعتبر كمبيد حشري أو مبيد للفطريات اللي تصيب الحيوانات والمحاصيل الزراعية. وكذلك هو يعتبر كمكون من مكونات الفيلينجز والبنديكتس سوليوشن. ايش الفيلينجز والبنديكتس سوليوشن؟ These two solutions as they are part of test used to detect the presence of glucose in urine or the presence of reducing sugars in urine to detect diabetes disease. يعني الفيلينج سوليوشن بنديكت سوليوشن اثنين الكوبر سلفيت هو واحد من مكوناتهم. يختلفون هذا النوع، هذا السوليوشن الفيلينج سوليوشن البنديكت سوليوشن، الاختلاف ما بيناتهم فقط في المكونات، لكن هي عندهم نفس مبدأ العمل. مبدأ العمل هو يستخدمون للكشف عن وجود reducing sugars في يعني في mixture of compounds. فبما أنه الكوبر سلفيت هو oxidizing agent، فالreducing agents أو reducing sugars يصير له oxidation can be oxidized by copper sulfate
وبالتالي ممكن الكشف عنه عن طريق الفيلينجز والبنديكتس solution. فمثل ما قلنا انه يستخدمون للكشف عن وجود الريديوسينج شوجر في اليورين او في سامبل معين في mixture of compounds، فوجوده يدل على انه يعني او ممكن الكشف عن طريق هذه السوليوشنات عن مرض الدايابيتس. إذن هي بنفس المبدأ للعمل لكن مكوناتهم تختلف. بغض النظر عن مكوناتهم، الكبر سلفيت هو يدخل في تكوين الفيلينجز والبنديكتس solution. Our experiment consists of two parts. In the first part of this experiment, copper sulfate is treated with an excess of potassium iodide in acidic medium. Copric iodide complex is formed, which is an unstable complex that will break up soon to coprous iodide and iodine. The liberated iodine is titrated then with a standard sodium thiosulfate solution. تجربتنا هذا اليوم تتكون من جزئين. في الجزء الأول الكبر سلفيت اللي هو oxidizing agent واللي هو our reagent that we want to calculate its exact weight. It will react first with potassium iodide which is a reducing agent in acidic medium. نحتاج acidity نحتاج أن نضيف أسيد لهذا النوع من التفاعل حتى يوفر الهيدروجين ions that necessary to do the reduction of copper sulfate. الكوبريك ايودايد راح ينتج نتيجة لهذا التفاعل هو عبارة عن white precipitate و unstable complex يتفكك بسهولة العفو هو عبارة عن stable complex يتفكك بسهولة إلى الكوبروس ايودايد اللي هو البريسبتيت والأيودين. الأيودين اللي راح يتحرر نتيجة لهذا التفاعل it will titrated then with the standardized sodium thiosulfate solution. sodium thiosulfate solution هو اللي عملنا له standardization في التجربة السابقة وحسبنا الexact normality لهذا السوليوشن. فإذا التفاعل هو عبارة عن indirect أو التايتريشن هون عندنا indirect. هو هذا البرنسبل اوف ايودومتري، يعني انا ما عندي secondary standard substance تتفاعل directly او titrated directly with a standard solution with a primary standard solution. لا، السكندري standard substance راح تتفاعل بالبدايه مع ماده اخرى. نتيجه هذا التفاعل راح يتحرر لي الايودين. الايودين بالتالي راح يتفاعل مع البرايمري standard solution اللي هو الصوديوم ثايوسلفيت. فالفيرست بارت equation اللي معادلات اللي تمثل الفيرست بارت هي كالتالي. الخطوة الأولى إنه لما يتفاعل كبر سلفيت مع البوتاسيوم أيودايد يتكون هذا الانستيبل كومبلكس اللي هو الكبريك أيودايد اللي هو CuI2. بعدين هذا الكبريك أيودايد اللي هو CuI2 راح يتفكك إلى الكبروس أيودايد والأيودين اللي هو هذا راح يتفاعل مثل ما ذكرنا مع الصوديوم ثايوسلفيت solution. In the second part of the experiment, the liberated iodine is titrated with the standard sodium thiosulfate solution. ذكرنا إنه مثل ما ذكرنا قبل قليل إنه في الجزء الثاني من التايتريشن بعد ما تفاعل الكبر سلفيت مع البوتاسيوم ايودايد وتكون الانستيبل كومبلكس اللي هو الكبريك ايودايد وتفكك إلى الكبروس ايودين وإلى الايودين liberated iodine. هذا liberated iodine now is titrated with a standard sodium thiosulfate solution. السوليوشن اللي عملنا له standardization في التجربة السابقة وحسبنا الإكزاكت نورماليتي. الإكويشن اللي تمثل السكند بارت reaction هي الإكويشن اللي أمامكم تمثل تفاعل الأيودين مع الصوديوم thiosulfate solution. The precipitated coprous iodide adsorbs the liberated iodine and releases it slowly in the solution. Therefore, potassium thiocyanate is added near the endpoint and free the adsorbed iodine to give sharper endpoint. البريسبتيت اللي تكون نتيجة تفاعل الكبر سلفيت مع البوتاسيوم ايودايد اللي هو مثل ما ذكرنا يتكون كومبلكس وبريك اب سون تو كبرس ايودايد. هذا البريسبتيت والايودين. هذا البريسبتيت اللي هو الكبرس ايودايد راح يعمل adsorption لقسم من الليبريتد ايودين و releases it slowly into the solution. راح يعني يفك هذا liberated iodine بصورة بطيئة جدا in the solution. فهذا يأثر على النتائج لأنه راح نستمر يعني بالتايتريشن وراح نستهلك حجم أكثر من الصوديوم ثايوسلفيت الستاندرد solution، وهذا يعني يؤدي إلى false negative result، ينطيني نتيجة خاطئة وينطيني different endpoint. لذلك كإضافة راح أضيفها قبل ما أصل إلى الإند بوينت أو قريب من الإند بوينت. احنا ذكرنا في التجربة السابقة شلون من ضفنا الانديكيتر ما نضيفه من البداية، نضيفه قريب من الإند بوينت. ليش؟ لأنه ننتظر أنه يقل تركيز الأيودين في السوليوشن
من يخف الكلر اللي هو راح يكون بالبداية دارك ويخف، يعني لما يبدي يفتح الكلر نضيف الستارج. لما يخف الكلر معنى هذا انه تركيز الايودين قل، فاضيف الستارج الانديكيتر حتى يعني حتى لا يتكون هذا الكومبلكس ما بين الايودين والستارج اللي هو كلش دارك وممكن ان يكون بيرمننت ويبقى اللون وايضا ياثر لي على الاند بوينت. هذه بالنسبه للانديكيتر. نجي هسه على هاي اضافتنا اللي هي بوتاسيوم ثيوسيانيت. همنا ليش نضيفه قريب من الاند بوينت؟ البوتاسيوم ثيوسيانيت اول شيء ليش اضيفه قريب من الاند بوينت؟ يعني لما يبدا عندي الكلر يخف، اول شيء راح يكون دارك يلو بالبدايه او دارك براون كلر اوف ذا سوليوشن، راح يبدي يخف الكلر. اشقد استمر بالتايتريشن واضيف الصوديوم ثايوسلفيت راح يخف عندي الكلر. من أصل مرحلة أنه أصل إلى الفينت يلو راح أضيف البوتاسيوم ثيوسيانيت هوني، يعني لما يقل عندي تركيز الأيودين. ليش أضيف البوتاسيوم ثيوسيانيت؟ أضيفه حتى يحرر لي جزيئات الأيودين اللي صار له adsorption من قبل هذا البريسبتيت اللي هو الكوبرس ايودايد. ليش؟ حتى تكون متوفرة، حتى تتحد مع الستارش، لأنه راح أضيف الانديكيتر بنفس الوقت اللي هو الستارش، تتحد مع الستارش وتنطيني الكلر المطلوب أو الدارك كلر مع السوليوشن اللي هو لما اضيف الستارش راح يتكون الكومبلكس هذا ما بين الستارش والايودين ويعطيني دارك كلر للسوليوشن. اوكي. واستمر بعمليه التايتريشن الى ان يختفي هذا الدارك كلر واصل الى مرحله الاند بوينت. اذا نرجع للنقطه الرئيسيه اللي هي اضافه البوتاسيوم ثيوسيانيت. بوتاسيوم ثيوسيانيت اعيد انه اضافته هو لغرض تحرير جزيئات الايودين اللي صار له adsorption او محتجزه خلينا نقول من قبل هذا البريسبتيت. ليش؟ حتى أحررها وحتى تكون فري، حتى تتفاعل مع الستارش وبعد ذلك تتفاعل مع الصوديوم ثايوسلفيت اللي هو الستاندرد سوليوشن، ونكمل عملية التايتريشن إلى أن نصل إلى شاربر اند بوينت، تنطيني يعني نهاية التايتريشن أو اند بوينت بصورة أدق حتى لا تنطيني نيجاتيف فولس ريزلتس. لكن نرجع إلى نقطة أخرى، أنه ليش ما أضيف البوتاسيوم ثيوسيانيت من البداية؟ نتجنب إضافة البوتاسيوم ثيوسيانيت من البداية. Early addition of thiocyanate must be avoided because of the tendency of that ion to reduce iodine slowly. يعني إذا ضفنا البوتاسيوم ثيوسيانيت من البداية راح يتحد مع الأيودين لفترة معينة وبعد ذلك راح يعني يعمل له displacement العفو للأيودين من هذا البريسبتيت، وراح يكون الايودين يعني متوفر بكثره في السوليوشن، فممكن ان هذا الايون اللي هو الثيوسيانيت ممكن ان يعمل ريدكشن للايودين. انتم تعرفون ان الايودين هو اوكسيدايزنج ايجنت والثيوسيانيت هو ريديوسينج ايجنت، فممكن انه اذا ضفنا البوتاسيوم ثيوسيانيت من البدايه راح يعمل على ريديوس الايودين، يعمل ريدكشن الايودين، وبالتالي ايضا يؤدي ذلك الى ان نحصل فولس نيجاتيف ريزلت، لانه الايودين راح يصير له ريدكشن من قبل الثيوسيانيت وليس من قبل الصوديوم ثايوسلفيت اللي نضيفه من خلال البيوريت على السوليوشن. فهو هذا سبب عدم اضافه البوتاسيوم ثيوسيانيت من البدايه، حتى لا يعني حتى لا مثل ما قلنا البوتاسيوم ثيوسيانيت راح يعمل ديسبليسمنت للايودين من البريسبتيت ويجعله متوفر في السوليوشن حتى يكمل التفاعل وتكمل عملية التايتريشن. فإذا ضفنا له من البداية راح يعمل هذا الأيون to reduce the iodine slowly، فيؤثر تحدث عملية oxidation reduction ما بين البوتاسيوم ثيوسيانيت وما بين الأيودين، وهذا ينطيني false negative results. The procedure of the experiment consists of 3 steps. The first step is the preparation and standardization of sodium thiosulfate solution. الخطوة الأولى من البروسيجر هي عملية تحضير الصوديوم ثايوسلفيت solution ونعمل له standardization مثل التجربة السابقة اللي أخذتها حتى نحسب الإكزاكت نورماليتي. الخطوة الثانية نحضر السوليوشن of copper sulfate اللي نحتاج إنه نعمل له titration حتى نحسب الإكزاكت weight. نجيب conical flask ونوزن 0.6 جرام من الكوبر سلفيت ونذوبه في 25 مل اوف ووتر. نقيس الووتر في سلندر 25 مل ونذوب الكوبر سلفيت في الووتر. بعد ذلك نضيف البوتاسيوم ايودايد 0.75 جرام اوف بوتاسيوم ايودايد and acetic acid 2.5 مل. مثل ما ذكرنا انه نحتاج اسيديك ميديوم حتى تتم عملية الريدكشن وعملية التفاعل ما بين البوتاسيوم ايودايد وما بين الكوبر سلفيت.
هسه النقطة الثانية هي مثل ما ذكرنا عملية تحضير الكبر سلفيت سوليوشن، حضرناه وفي كونيكال فلاسك حتى نبدأ عملية التايتريشن. الخطوة الثالثة هي عملية التايتريشن. السوليوشن اللي حضرناه في النقطة الثانية راح ينتج عنه أيودين، ذكرنا في السلايدات السابقة التفاعل ما بين الكبر سلفيت والبوتاسيوم ايودايد يتكون كومبلكس يتفكك إلى precipitated وإلى أيودين. liberated أيودين هذا اللي يتحرر نتيجة التفاعل اللي تم في الخطوة الثانية اللي تم داخل الكونيكال فلاسك. راح نعمل تايتريشن ما بين هذا liberated أيودين مع ال 0.1 normal sodium thiosulfate. الصوديوم thiosulfate solution اللي هو primary عملنا له standardization في التجربة السابقة وحسبنا له الاكزاكت نورماليتي. نعمل تايتريشن ما بين، والتايتريشن راح يصير ما بين الليبريتد ايودين ما بين الصوديوم ثايوسلفيت. استمر بإضافة الصوديوم ثايوسلفيت من البيوريت دروب باي دروب على الكونيكال فلاسك إلى أن أصل إلى مرحلة الفينت يلو كلر. إحنا السوليوشن هذا اللي حضرناه في الكونيكال فلاسك بالبداية راح يكون دارك براون، دارك يلو دارك براون نتيجة وجود الأيودين بتركيز عالي فيه أو داخل هذه الكونيكال فلاسك. فلما أضيف الصوديوم ثايوسلفيت ويتفاعل مع الأيودين راح يبدي تركيز الأيودين يقل، فيقل الكلر كذلك، يصبح يعني أكشف، يكون فينت يلو كلر. من أصل إلى هذه المرحلة عندنا إضافتين. الإضافة الأولى هي إضافة البوتاسيوم ثيوسيانيت اللي شرحنا لكم في السلايد السابق سبب الإضافة، وأعيد أنه سبب إضافته حتى to displace the iodine that has been adsorbed by the precipitate, which is the coprous iodide. So iodine will be free and available to react with the starch, which is the indicator. هذه سبب إضافة البوتاسيوم ثيوسيانيت. وأضيف كذلك الستارش اللي هو الانديكيتر. قلنا الانديكيتر أيضا يضاف قريب من الاند بوينت، لأنه إذا ضفناه من البداية راح يكون كلر كلش دارك ويكون كومبلكس يعني بكلر دائمي ما بين الستارش ما بين الأيودين، وصعب أنه يتفكك، بذلك راح ينطيني false negative result. أما إذا ضفتونه قريب من الاند بوينت لما يقل تركيز الأيودين راح يتكون كومبلكس ما بين الستارش والأيودين سهل أنه يتفكك، وبذلك سهل أنه يعني يختفي الكلر بالنهاية ويتحرر، يعني يكون الأيودين available to react with the sodium thiosulfate. إذن هاي الإضافتين راح أضيفها. راح تلاحظون أيضا بالفيديو المصور للتجربة شلون ضفتوا يعني البوتاسيوم ثيوسيانيت والستارش قريب من الاند بوينت أو لمن خف عندي اليلو كلر. ضفنا هذه الإضافتين ونستمر بعملية التايتريشن until the blue color disappears. هو بصراحة ما blue color، هي الألوان شوية تكون مختلفة، يعني هو لون كلش دارك للسوليوشن بسبب وجود البريسبتيت، فما كان كلش بلو واضح، لكن هو دارك كلر. وراح تلاحظون بإضافة قد أضيف صوديوم ثايوسلفيت راح يخف الكلر إلى أن يختفي. إذا اختفاء الكلر هي هذه علامة الاند بوينت، أو هي هاي الاند بوينت اللي المطلوب أنه راح أصله، لأنه باختفاء الكلر معنى هذا أنه كل الأيودين اللي موجود بالسوليوشن تفاعل مع الصوديوم ثايوسلفيت واختفى الكلر، لأن وجود الكلر كان يدل على وجود الأيودين، فاختفاء الكلر يدل على اختفاء الأيودين وتفاعله بشكل كامل مع الصوديوم thiosulfate solution اللي هو standardized solution. Calculations. Each 1 ml of 1 normal sodium thiosulfate is equivalent to 0.2497 gram of copper sulfate. هذه القاعدة اللي راح نستخدمها في الحسابات، اللي تقول إنه كل 1 مل من صوديوم ثايوسلفيت solution بتركيز 1 نورمال هي مكافئة للوزن اللي هو 0.2497 جرام من الكبر سلفيت اللي هو هذا الكيميكال فاكتور. فإذا نجي نحسب وزن الكبر سلفيت اللي هو الإكزاكت ويت الموجود في النون سامبل، نضرب الكيميكال فاكتور في الإكزاكت نورماليتي للصوديوم ثايوسلفيت اللي أخذناه في التجربة السابقة، الإكزاكت نورماليتي اللي حسبناها من التجربة السابقة، في الفوليوم المستهلك أو في صوديوم ثايوسلفيت اللي استهلكناه من البيوريت حتى يتم التفاعل ما بين الصوديوم ثايوسلفيت ما بين الأيودين. التفاعل تمام هو يعني indirect ما بين الصوديوم ثايوسلفيت وما بين الأيودين، لكن الحجم المستهلك من الصوديوم ثايوسلفيت هو صحيح مكافئ لكمية الأيودين اللي موجودة في السوليوشن، لكن بنفس الوقت كمية الأيودين الموجودة في السوليوشن هي مكافئة لكمية الكبر سلفيت اللي وزناه ووضعناه في البداية في السوليوشن.
فإذا في الاستعاضة نستخدم الأيودين بدال الكبر سلفيت. هو هذا البرنسبل اوف ايودومتري حتى نحسب الاكزاكت ويت للكبر سلفيت. إذا مثل ما ذكرنا الويت هو الكيميكال فاكتور في الاكزاكت نورماليتي اللي هي حسبناها في التجربة السابقة، كانت 0.099 نورمال. في الحجم المستهلك من البيوريت راح تلاحظون بالفيديو المصور من التجربة أنه استهلكنا حجم 22.2 مل من الصوديوم ثايوسلفيت. فنكمل العملية الحسابية، يطلع لنا الاكزاكت ويت هو 0.548 جرام. فإذا نجي نحسب البرسنتج اوف ويت باي ويت، نقسم الاكزاكت ويت على السامبل ويت. السامبل ويت هو الوزن الأصلي اللي وزناه من الكبر سلفيت في البداية اللي كان 0.6 جرام من حضرنا سوليوشن يعني، ونقسم ونضرب في 100 ويطلع لنا البرسنتج اوف ويت باي ويت which is 91%. وهذا الشيء متوقع لأن المادة يعني مثل ما قلنا هي hygroscopic وهي قابلة أن تتأثر بالمويزيتشر وقابلة أن تمتص الرطوبة ويتغير وزنها وتتغير نسبة البيوريتي ونسبة الويت باي ويت برسنتج لها.